السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وهاد la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. شرفتوني ونورتوني يا الغاليات تاوعي. نشكر جميع وحده خلات لي j'aime و commentaire، واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقول لك مرحبا بك، جوزي معنا، ما تنساش ديري abonner و j'aime وخلينا commentaire شباب كيما نتيا. كي العادة والعوايد مع الروتينات الرمضانية، طياب في طياب. اليوم جبت لكم تحلية اقتصادية وبزاف بنينه. الجماعة اللي يحبوا الكراميل على بالي بلي راح تموتوا على هاد التحلية، تولوا ما تفرطوش فيها. بنينه سهلة ومهله واقتصادية، يعني ما عندكم ما راح تقولوا لي. الله يحلي ايامنا وايامكم. نبدا في الوصفة تاعنا اللي كنت طيبت flan عادي. درت نص ريتله تاع حليب، درت paquet تاع flan caramel بذوق الكراميل، خلطت بارد في بارد، ضفت له مغرفه كبيرة تاع المايزينا، واللي حبت تضيف له سكر اضيف له سكر. يعني انا كلش حلو في حلو، الكاطو حلو، ال flan حلو، الكراميل حلوة، alors ما حبيتش نضيف له. من جهة واحدة اخرى كنت مقلة عادي، درت فيها كاس تاع سكر، خليته يتكرمل très très bien مع التحريك المستمر بينه. كيما كي شفتو تكرمل و c'est bon ذاب لي كامل هذاك السكر، ضفت له مغرفه تاع مارغرين كبيرة، خلطتها كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ضفت كاس تاع حليب، يعني بنفس الكاس درت فيه كاس مغرفه كبيرة تاع la maïzena، خلطت très très bien حتى جانس لي هذاك الخليط تاعي. ما تخافوش منه كي يتماسك لكم هكذا، يعني عادي راح تذوب معكم هذاك السكر من دار وجديد. والكاطو اللي طحنتو كنت درتو في les coupes كما راكم تشوفوا. هنا ال flan تاعي درتو يبرد، غطيتو papier film، يعني فوق ال flan تاعي، juste فوق ال flan باش ما يديرليش هذاك القشرة. طلعت شوية تاع la chantilly، وهذيك الكراميل تاعي اللي كانت طابت بعد ما بردت. التحلية تاعنا شابه وبنينه، بصح تشد الوقت، يعني لازم نديروها على البكري. انا والبنات هنا هذاك ال flan تاعي كنت ضفت له زوج مغارف برك تاع la chantilly، ما كثرت لا كاس لا نص كاس لا والو، زوج مغارف pas plus. هنا طلعتهم بال batteur très très bien. شوفوا القوام هذاك الكريمي يعبالكم واحد البنه ويشهي وما تقهمش كامل. هنا عمرت كامل les coupes تاوعي كيما شفتوا، خليتهم بردو très très bien في الفريجيدار. من بعد ضفت لهم طبقه واحدة اخرى تاع الكراميل، يعني تجي فيه طبقه تاع كاطو، طبقه تاع la crème هذيك تاع caramel flan caramel، وطبقه تاع كراميل وحدها. هنا التزيين اختياري كيما حبيتي حبيبتي زينيه عادي. انا زينته بشوية تاع شونتيي كيما شفتو، درتوه في ال congélateur. alors البنات هنا من جهة واحدة اخرى رحت درت الجهة الاخرى وبديت في الشوربة تاعي. الشوربة تاعي الخطرة درت شوربة vermicelle اللي جات بنه بنه وبنتها الهبل تاع الدنيا. بصحتكم نبيع لكم، درتها مسوسه يا خياتي. كيما قلت لكم حنا عندنا les diabétiques، alors كلش مسوس في مسوس. المهم البنات غنقصر معكم. alors بديت باول حاجة كنت درت شوية تاع الزيت، شوية تاع البصل، درت اللحم ودرتهم يتقلاو كي العادة. يا اختي ما ديريش الزغلي والماء يغلي، خلي الماكلة تاعك تتقلى très très bien. انا ضفت لها شوية تاع العكري تاع الدار من يدين ماما ربي يحفظها. بلا ما ننساو هذيك الربيطه تاع الكرافس وتاع القزبر وتاع النعناع، الله الله اللي ترد لك الشريبه تاعك تفوح من الخرجه تاع الحومه. انا ندير ربيطه من شوية شوية شوية، وندير شوية ثانيك مقطع هكا باش هذيك الربيطه من بعد نحيها واللي مقطع يقعد لي ثما في الطياب. هنايا تبلت الشوربة تاعي اللي كنت درت فيها راس الحانوت، كنت درت فيها كركم، درت فيها كمون، درت فيها خليط الشوربة. هذا واش درت فيها. فلفل الكحل ما نديرش، درت عكري بودر، درت شوية تاع الملح. كما قلت لكم الفلفل الكحل انا خاطيني يا البنات. كل وحده والطريقة تاعها في الشوربة، وكل وحده وحنات يديها. المهم البنات وانتم قولوا لي الشوربة تاعكم كيفاش ديروها، و est-ce que تجي بنينه ولا لا لا. وحنايا الله يبارك فاميلتنا من A à Z، يعني كامل يديهم بنان وكامل طيابهم الله يبارك. ويا الفحلات قولوا لي الخيط تاع المصحف تاعكم وراه واصل، راكم جايبينها ولا جايبتكم؟ ربي يقدرنا ويقدركم وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله يا ربي. كما تعرفوا رمضان ماشي غير ماكله ورقاد وسهرات et tout، لازم تكون كاينه عباده، لازم يكون وقت للاستغفار، لازم نصليو على الرسول، يعني هذا الوقت لازم نغتنموه le maximum. كاين ثلاث اوقات اللي ما يراطيهمش الانسان في النهار، حبيت نشاركهم معكم يعني كمعلومه فقط، اللي ما يعرفش ولا اللي يكون على باله وينسى. اللي هما 3 سوايع. 3 سوايع هذو تبدا الساعة الاولى، الساعة اللي قبل صلاة المغرب، هذيك الساعة مستجاب فيها للصايم بالبزاف. والساعة ال deuxième هي الساعة اللي قبل الفجر، كيف كيف يستجاب فيها الدعاء، يعني كثروا من الأدعية، صلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. والساعة ال troisième اللي هي صلاة بعد صلاة الفجر، يعني هذيك الساعة مستجاب ثاني فيها الدعاء ويصلح فيها قراءة القرآن، يعني حتى للشروق. هذه كمعلومة برك صغيرة نعرفها حبيت نشاركها معكم. هنا البنات astuce صغيرة باش ال vermicelle تاعك ما تحرحرش، حمصيها شوية وقيسيها وما تنسيش تحركي باش ما تعجلكش. هذه هي الشريبة تاعنا تاع نهار اليوم. من جهة واحدة اخرى رحت لل deuxième plat اللي هو درت كباب عادي كيما يطيبوه الناس، حبيت نشاركه معكم ولكن برك جبت لكم فكرة صغيرة على الدجاج تاعي كيفاش نتبلو وكيفاش نحمرو ويجي محمر كيما تاع برا، واحد البنه يا البنات شهيتكم في الجنة. على بالي كامل تعرفوا طيبوا الكباب، بصح كل وحده والطريقة تاعها. كالعادة والعوايد، البصل، الزيت، الدجاج، التوابل تاوعي اللي هو خليط الدجاج، شوية تاع كركم، كريمة مطحون، شوية تاع الملح ما كثرتش، ولحميصه. هذا ما كان اللي وصلت لنا. حبيت نقول لك حبيبتي ما تنسيش تضغطي على زر الجرس باش يوصلك جديد هكا، parce que كاين شي بنات هم يقولوا لي، يبعثوا لي في انستا يقولوا لي بلي يا ندى les vidéos تاعك ماهمش يوصلونا. alors ماذا بك تعاودي تنحي الاشتراك، تعاودي تشتركي وتفعلي الجرس هكا باش يوصلك جديد ودعمينا اكيد. اللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس كيما خياتها. شعلت على الجواز تاعي كما شفتوا، على الدجاج تاعي شعلت عليه، خليته يتقلى كالعادة والعوايد، قليته شوية شوية. كاين اللي دير الدجاج تقليه من بعد تضيف البصل من بعد تضيف الحميصه، وكاين اللي دير كما انا تضيف الدجاج والبصل والزيت ومن بعد تضيف الحميصه. كل وحده والطريقة تاعها وكل وحده بنت يديها. alors البنات كما قلت لكم قليت شوية شوية، من بعد ضفت الحميصه، خليتها تقلى شوية معاهم ومرقت وخليت الجواز تاعي يطيب عادي. وهنايا جيت نوري لكم التتبيله اللي بنتها الهبال تاع الدنيا، واحد البنه ما تيماجيونيش، يجيكم الدجاج كيما تاع زنقه، واحد البنه يا محاينكم ما نقولكمش. l'essentiel ما نشهيكمش، لا يشوف الفيديو هي صايمه تسمح لي. شوفي يا اختي التتبيله اللي تكون عندك تاع التوالم للدجاج حطيها قدامك وما تقوليليش علاش ولا كيفاش. دوك نوري لك التتبيله اللي المخ تاعك راح يفريني بيها. التتبيله هذه تاع ماما وراني حنشاركها معكم، اللي ياكلو يعجبو. المهم البنات دوك تشوفوا التتبيله تاعنا واش راح يكون فيها خليط من les épices وشوية تاع زيت، شوية تاع الملح، شوية تاع الماء. المهم البنات هنا les épices تاعنا اللي هما راس الحانوت، كمون، خليط الدجاج، كريمة طحون، كركم، سكنجبير، بزاف تاع العكري، شوية تاع الملح، وهذا ما كان. لا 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 لا، صبروا صبروا، كاين واحد التتبيله واحدة اخرى ولا واحد التابل اللي راح يعطي واحد البنه كيف كيف الهبال تاع الدنيا. نقولكم بيع لكم ولا ما كان له. ايه خليط تاع الشاورما، خليط تاع الشاورما ايه يتباع تابل عادي كيما راكي تشوفي، راه مقابلك سوا سوا مكتوب خليط الشاورما، يتباع في les sachets عادي كيما les épices. ضيف فيه les épices تاعك هذوما وراح تدعي لي ونقول لك واحد البنه، خليك تسيه. l'essentiel البنات كيما قلت لكم هنا ضفت كامل التوابل، درت شوية تاع العكري، شوية تاع بزاف، وضفت لها الزيت. الزيت ضيفه عادي وزيدوا له شوية تاع الماء هكا باش كي ندخلوه للكوشه، parce que راح نديروه في الكوشة ماش حنحمروه في المقله، كي نديروه في الكوشة ما راحش رايح يتحرق لك هذاك الدجاج ولا هذوك les épices، و en même temps راح يعطيك شوية تاع la sauce. دوك تشوفوا البنات واش راح ندير. هنا نحكم الدجاج تاعي بعد ما خلطت plutôt هذوك كامل هذوك التوابل، ضفت لهم هنا شوية تاع الماء، ما وريتلكمش كيفاش خلطتهم très très bien، وضفت الدجاج تاعي. اذا عندك الوقت ضيفي الدجاج تاعك على البكري وخليه، واذا ما عندكش الوقت ضيفيه عادي، خلطي خلطي خلطي، ديريه في ال plat تاعك وديريه يطيب. ال plat تاعك ما ديريه لا زيت لا سمن لا والو. هنا انا كان عندي الوقت كنت درت الدجاج تاعي يتبل كيما راكم تشوفوا، خليته ثماك، ومن بعد باش عاودت رديته في ال plat ودرتو يطيب. ولا كيما حبيتو ديروه في ال plat، ضيفوا له هذاك الخليط من الفوق وخلوه هكا واحد الوقت شوية، ومن بعد دخلوه يطيب. شوفوا يا البنات déjà هذا قبل ما يطيب يشهي، ولو كان تشوفوه بعد ما يطيب كيفاش هذاك كيفاش تحمر، يعني روعه روعه. سمحوا لي، شهيتكم في الجنه. هنا طيبته عادي من الفوق برك. شوفوا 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 شوفوا، ما نهدرش، خليكم تتمتعوا بهذاك المنظر. كم تشوفوا اللي راهم صايمين يسمحوا لي، واللي راه يتوحم الله غالب حبيبتي، وكان راكي قدامي نبعث لك ولا نطيب لاختي ونجيب لك. المهم البنات، كيما شفتوا هنا هاي طابله تاعنا، كنت درت معاها شوية تاع ال frites و la sauce درتها في الطاس تاعها. هنا كنت درت معكم بوراك عادي تاع بيض مغلي وال fromage parce que حنا نحبوه بالبزاف. هنا les cornets تاع la dernière fois اللي كنت درتهم معاكم فيديو قبل هذا، اللي حبيت تروح تشوف la recette. حشيتهم عادي هاد الخطرة بالفرماج ودرت لهم fromage râpé من الفوق. درت la salade aussi، حطيت شوية تاع حميص، شوية تاع حمل حلو، شوية تاع مايونيز كالعادة والعوايد. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال، وربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. هنا بلا ما ننساو السهرة تاعنا اللي كانت خفيفة ظريفة على قلوبنا وعلى قلوبكم. هنا هاي التحلية تاعنا اللي كنا ديكوريناها شوية تاع شونتيي وشوية تاع شوكولا. هنا السهرة تاعنا خفيفة ظريفة، كنا مع العيلة، ربي يدومها نعمة ويحفظها من الزوال. وما بقى لي غير نقول لكم رانا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كالعادة والعوايد. خياتي، ما تنسونيش بالدعم وال j'aime وال commentaire وتنوروني وتشرفوني حبيبتي في القناه، وراح يكون جديد جديد بالبزاف، surtout حلويات تاع العيد. l'essentiel البنات، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم. اللي راهي تشوف في la vidéo في الليل نقولها صحة فطورك، ولا راهي تشوفوا في الصباح نقولها صحة سحورك. المهم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى فيديو قادم ان شاء الله. حبسي حبسي، وقيلا ما درتيش abonner، ديري ديري اختي abonner باش ما تندميش. المهم البنات، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم وسلام.